السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. غنوجد معكم واحد العصير كيجي زوين بالبنان والحامض، يا سلام كيجي رائع، والحلاوه على حسب الرغبة، كما حبيتو. بغيتو تزيدوا شوية الحلاوة، بغيتو تنقصوها ماشي مشكل، كيجي زوين. بغيتو تحليو بالزبيب ممكن والتمر كيجي رائع. عندي هنايا ثلاثة ديال البنانات، ثلاثة تاع البنانات وجوج ديال الحامضات. وهنا غادي ندير شوية ديال القشور ديال الحامض. هاد الحامض انا غادي ندير عليه السنيده، غادي نخلطهم شوية باش يطلع هذاك الحامض يطلق الرائحة ديالو. هكا العصير غادي يكون منسم بالرائحه ديال الحامض والمذاق ديال البنان. وانا هنايا دابا غادي نعصر هاد جوج حامضات بين ما هذاك السكر يطلق الرائحة ديال الحامض. غنعاود نزيد شوية ديال السكر حيت انا دايرة جوج حامضات كبار، زيد 3 صافي. ومن بعد نذوقو نشوفو الا خصنا شوية ديال السكر يمكن لينا نزيدو.